وسهلا بكم في برنامج أحاسيس المهجر من هنا من ماليزيا. نستعيد برنامجنا بعد انقطاع دام لأكثر من شهرين نتيجة لصعوبات ما تتعلق بالجانب الدراسي وصعوبات أخرى. نحن اليوم مع أحد الطلاب اليمنيين في ماليزيا والذي له خبرة كبيرة في ماليزيا، الزميل علي حميد الدين، ميكاترونكس هندسة جامعة أبد، قرابة 2 من الخبرة الطويلة في ماليزيا، له باع طويل في التعرف على بعض الجوانب الثقافية المحيطة بالطالب اليمني هنا في ماليزيا. سنحاول في هذه اليوم أن نغوص على بعض الأفكار وبعض الجوانب الثقافية الخاصة بالمجتمع الماليزي والتي تحيط بالطالب اليمني في ماليزيا وتؤثر فيه سلبا وإيجابا. مرحبا بك زميل علي. أهلا وسهلا كيف بداية نحن في البرنامج نشكرك على تلبية الدعوة هذه ونشكرك على تفاعلك الكبير معنا. إذا أخذنا معك في المحور الأول الثقافة الماليزية من وجهة نظر طالب يمني قادم من اليمن، يعني كطالب يمني في ماليزيا كيف وجدت الثقافة الماليزية مقارنة في مجتمعنا اليمني؟ الفوارق، ماهية الثقافة، كيف كان علي حميد في ماليزيا؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين. أولا أحب أشكر منسقي البرنامج والمخرج وأخي فتحي الأخ العزيز فتحي على البرنامج الرائع والهادف جدا، وأشكركم على الاستضافة الجميلة هذه. بالنسبة للثقافة في ماليزيا والثقافة المحلية التي عشناها طويلا في بلادنا في اليمن والبلدان العربية بشكل عام، الفرق شاسع جدا من نواحي عديدة، يعني من نواحي الانفتاح عند الناس والانقلاب الموجود في مجتمعنا بشكل كبير من جميع النواحي أو من معظم النواحي بشكل. الثقافة الماليزية، أنا عندما أتيت إلى ماليزيا صدمت بشكل كبير، يعني لأنه الانفتاح اللي عندهم ودرجة الوئام والإخاء بينهم مع سواء المحليين الماليزيين أو الطلاب الانترناشونال من غير ماليزيا. يعني أنا عندما أتيت احتكيت بطلاب انترناشونال كثير من مختلف الجنسيات، ماليزي، صيني، إيراني، من جميع الدول. فاللي وجدته وهو شيء مثير جدا يعني ويستحق الاحترام بالنسبة لهم، أنهم متعايشين مع بعض بالرغم من اختلاف الأحزاب والأفكار والأديان بينهم، إلا أنهم يعيشون في وئام وسلام وحب بينهم. لكن ما هي الثقافة السائدة مثلا؟ هل هي تقدر تقول إنها ثقافة منتجة للفرد؟ أكيد طبعا. أكيد. على عكس يمكن أحيانا تكون ثقافة ما فيش ثقافة معينة للأفراد تصنعها البيئة مثلا عندنا في اليمن أو غيرها. هل هذا ما يحدث في ماليزيا؟ بالنسبة لماليزيا من ناحية الثقافة، أنت تواجه مجتمع بالنسبة لنا نحن كطلاب يعني أتينا من اليمن أو من مختلف البلدان خصوصا يعني البلدان العربية. الثقافة الماليزية شيء مختلف عننا تماما عن ثقافتنا. من ناحية الاختلاط بالناس، من ناحية معاملة الناس للناس، من جميع النواحي يعني بشكل عام. هل تراها أن هذه الثقافة هي إيجابية بالنسبة للطالب أم سلبية؟ أكيد طبعا بالنسبة للإيجابية والسلبية هي إيجابية بشكل كبير للطالب، حيث أن الطالب يعني لا يلقى الصعوبات التي يواجهها مثلا عندنا في مجتمعاتنا، لا يلقى تلك الصعوبات من حيث الاختلاط بالناس، من حيث التسهيلات، من حيث الثقافة عند الناس. يعني أمورها تكون أسهل، الأمور بالنسبة للطالب تكون أسهل بشكل كبير. يعني تقدر تقول ماليزيا مجتمع متعدد الألوان والفصائل وكل هذا التنوع ساهم بشكل كبير في زيادة ثقافة المجتمع هذا وظهوره بشكل لائق. بالضبط. ومن ناحية الثقافة والارتقاء اللي وصل إليه هذا المجتمع، من ناحية الاختلاط مع الناس، هم لا ينظرون إلى الشخص يعني كحزب أو كمذهب أو كدين أو كأفكار، هم ينظرون إليك كشخص أتى إلينا من مختلف البلدان، شخص أتى لطلب العلم فيعامله كطالب ومعاملة أخ ومعاملة أم. وهذا بالنسبة للأفكار ويعني استقبال الآراء الآخرين بالفعل شيء نفتقد إليه بعض الأحيان في مجتمعنا. طيب لنقرب بشكل كبير جدا نحاول نلمس ما عند الطالب أيضا. مثلا هناك مسألة تحديدا مثلا الطالب اليمني
يسأل فيها بعض الأشياء ويحاول أن يتعرف على هذه الثقافة مثلا كنوع كجزء من ثقافة المجتمع الماليزي، وهي ما يسمى بثقافة الجيرفريند مثلا. طيب مثلا هناك طلاب لا يعرفون هذه الظاهرة، وهناك طلاب آخرين يفسرونها بطريقة مختلفة، يفسروها من ناحية من زوايا متعددة، وهناك طلاب كل واحد له تضارب فكري نتيجة عدم وجود الاحتكاك الغير المطلوب يعني بهذا الشكل. المجتمع الماليزي يمكن نعرف ما هذا الإشكالية. ممكن تعطينا وجهة نظرك يعني من خلال انخراطك وتفاعلك واحتكاكك بالمجتمع الماليزي مثلا، ايش هي ثقافة الجيرفريند يعني؟ جميل جدا. ثقافة الجيرفريند أنا يعني التصور اللي كنت أتصوره عندما كنت في اليمن نتيجة نقول انغلاق أو نتيجة ما إلى ذلك، انغلاق فكري وعند البعض، كنت مثل بقية الشباب يعني الوافدين من اليمن الجدد، لأنه عندما تتكلم عن العلاقة بين الشاب والفتاة اللي هي الجيرفريند والبوي فريند من هذا المنظور، أول ما يخطر إلى بال الشاب خصوصا الشبان الجدد من اليمن هو الجنس بشكل عام. لكن يعني من خلال انخراطي مع الناس ومن خلال تعايشي من الناس ما لاحظته من الناس يعني ما لاحظته الذي اقتنعت به بشكل تام. الموضوع يعني أبعد من ذلك بشكل كبير جدا. كيف؟ يعني ثقافة الصداقة أو العلاقة بين الشاب والفتاة هي عبارة عن مرحلة يتم فيها التعارف بين الاثنين، وقد تكون كمقدمة للزواج مستقبلي. فعندما الشاب أو الفتاة يتعرفون على بعض بنية أنه ممكن يكون زواج في المستقبل أو من هذه الناحية، أنا كزوج مستقبلي أو الفتاة كزوجة مستقبلية لي الحق أن أعرف زوجي المستقبلي أو زوجتي المستقبلية طباعها، سلبياتها، إيجابياتها. لأنه أنا في الأول والأخير أنا من سيعاني من سلبياته أو من سيستفيد من إيجابياته، أنا من سيعيش الحياة معه بحلوها ومرها، أنا من سيقاسي من طباعه فهذه من ناحية. ومن الناحية الثانية أنا أكون المسؤول عن اختياري في الأول والأخير، فلا ألقي اللوم على غيري مثلا اختيار زوجي كما في. لكن البعض له تفسير مختلف، يقول لك مثلا ليست بالضرورة أنها تقود لعملية زواج. أنا عارف إنه في بعض الشباب اليمنيين هنا التحقوا بالزواج ماليزيات بشكل كبير جدا خاصة في الآونة الأخيرة، لكن البعض يحمل صورة مختلفة تماما عن هذا الزواج. نعم بالضبط، هذا هو التصور الخاطئ. هل نتيجة عدم انخراط أو فقط مجرد يعني البعض مثل ما قلت أنت يأخذها للتسلية لقضاء الوقت، وهذا من نواحي عديدة يكون خاطئ بشكل ما. يعني من ناحية أنه الشاب يريد الاستمتاع مع فتاة، من ناحية كما قلنا مثل الجنس أو من نواحي غير ذلك، وهذا شيء خاطئ تماما. فأنت عندما مثلا تكون علاقة صداقة أو علاقة حب كما يقال علاقة عاطفية مع الفتاة أو الفتاة تكون العلاقة مع شاب، خلينا نكون أكثر يعني قربا للطالب بدل الرسمية. يعني مثلا الطالب تلقيه بعض الأحيان يقول لك الطالب اليمني مثلا يقول لك أنا أشتي جيرفريند أشتي أتعلم إنجليزي. هل تشوف أن هذا الطالب معه حق مثلا؟ معه حق من هذا الناحية. يعني من ناحية الإنجليزية مثل ما قلت لك لها إيجابيات ولها سلبيات. يعني لها إيجابيات ولها سلبيات. إنما التفكير مثلا عندما تكون علاقة مع الفتاة يجب يعني تفكيرك يجب أن لا يكون محصور على شيء اسمه الجنس. هذا هو للأمانة يعني ما نواجهه من قبل الطلاب الجدد، سواء أو الطلاب الذين ليس لهم يعني خلفية كاملة عن العلاقة بين الشباب أو موضوع الجيرفريند. تقدر تقول نتيجة الكبت الموجود في الماضي ولد اندفاع. أكيد. ممكن يعني بالضبط يولد الانفجار. وممكن ما توصلش يعني إلى العلاقة بشكلها المطلوب وما يسير عليه المجتمع، تلقى إلى طريقة جديدة يعني. بالضبط. طيب البعض الآخر يقول لك مثلا أنا أحيانا تلقي بعض من المشاغل هروبا من الذكورية الزائدة والمجتمع الذي تحاول أن خلط من باب نفسي من باب كذا ويحاول. كيف تشوف هذا الشاب الذي يفكر هذا الشيء يعني؟ والله من هذه الناحية لكل شاب أسبابه ووجهات نظره. بالضبط. مثل ما قلت لك للشاب أسبابه ووجهات نظره. فعندما الشاب مثلا بالنسبة للعلاقة مع الفتاة خلينا نقول اللي هو العلاقة مع الفتاة، الشاب له أسباب عدة مثل الطلاب الجدد مثلا طلاب اللغة الإنجليزية الذين يدرسون اللغة الإنجليزية هنا في ماليزيا. بالنسبة للطلاب الجدد هو يأخذها من باب أنه أريد تكوين علاقة مع فتاة
من ناحيه انه اطور انجليزيتي، فيعني زي ما بيقولوا عندنا هنا المفهوم انه بريكنج ايس، نعم. انه اللي هو كسر الحاجز، كسر حاجز الخوف، لانه عندنا في مجتمعنا شبه محرم او عيب يعني انك تتكلم مع فتاه بشكل يومي او بشكل كامل. فتكون هي يعني كحل مش من ناحيه إيه. طيب طبعا الموضوع هذا كبير جدا، ولكي نلم في هذا الموضوع ينبغي ان يكون لنا وجهات نظر متعدده ومع شباب اخرين يفسرون لنا الرؤيه الكامله. وان شاء الله بنقوم بهذه المهمه بعد مراحل واحده. ناتي الى نقطه اخيره، هل ماليزيا حققت طموحات الزميل علي؟ من اي ناحيه؟ مثلا دراسيه، التسهيلات الدراسيه، دراسيه، تعليميه، ثقافيه، بالطبع. علميه. بالطبع. خلينا من جانب اكاديمي يعني. اكيد. بالنسبه للدراسه في ماليزيا او التسهيلات الماليزيه هي متوفره بشكل كبير، ويعني متطور اكثر مما في مجتمعنا، اكثر مما هو الموجود في مجتمعنا، المجتمع الذي نعيش فيه، المجتمع اليمني او ايش معنى متطوره يعني؟ من ناحيه عشان مثلا انا كطالب في اليمن انا استمع لك اشتي خذ فكره يعني كيف متطوره اكثر من ناحيه انه ما يكونش عندك اولا ما يكونش في قيد بينك وبين العلم او حاجز او مثلا، لانه البعض انا اعرف زملاء عندي في اليمن وهذا اذا عنده سؤال مثلا يبغى يستفسر فيه او يريد ان يبحث فيه، بعضهم يستحي انه مثلا عنده مدرسه او طالبه في الفصل مع التدرس يستحي انه يذهب يسالها او مثل هذا الشيء، فهنا مثل هذه الاشياء لا تقدر تتجاوزها وتعبر منها. ثانيا من ناحيه الانترنت والتسهيلات، المكاتب كلها متوفره هنا بشكل كبير وتسهل لك عمليه الدراسه ايوه. طيب هذا بالنسبه طيب اذا ما اتينا الى نختم كلمه اخيره للزميل علي، كلمه اخيره للطالب، للزميل، للزملاء حوله الشباب وكذا، ماذا تريد ان تقول؟ والله بالنسبه للطلاب والشباب المبتعثين في ماليزيا او في غير ماليزيا، في مختلف بلدان العالم لغرض العلم، خلوا في رؤوسكم انه الهدف السامي الذي اتيتم له هو طلب العلم لا اكثر ولا اقل، وركزوا على هذا الموضوع وارفعوا راس اهاليكم المنتظرينكم في اليمن، واليمن اليوم بحاجه الى طلاب يبنوا اليمن الى ناس مثقفه وناس تستطيع تحقيق شيء في المستقبل. فاتمنى من الطلاب انهم يواصلوا مسيرتهم العلميه ويحاولوا تحقيق اهدافهم التي يعني تكون مصدر فخر لليمن ولهم ولاهلهم بشكل عام. في الأخير نشكر الزميل علي حميد على هذا الإثراء الأكثر من رائع وعلى هذه الكلمات الرائعة جدا جدا، وعلى ما خبرته وثقافته، واطلعنا على ما اكتسبه من هنا من المجتمع الماليزي. كما نشكر الزميل عبد المجيد سوادي على تنسيقه وإخراجه لهذا البرنامج، ونشكر في الأخير كل الأحبة في ماليزيا والطلاب والزملاء الأعزاء، ولكم مني كل التحية، وهذا فتح العامري يحييكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.